بسم الله الرحمن الرحيم. منهاج الصالحين العبادات، فتاوى سماحة آية الله العظمى السيد علي الحسين السيستاني دام ظله، صفحة 364، مسألة 1016. قال: كفارة إفطار يوم من شهر رمضان مخير بين عتق رقبة وصوم شهرين متتابعين وإطعام 60 مسكين. هي أو زين لكل مسكين مد. والأحوط الأولى في الإفطار على الحرام الجمع بين الخصال الثلاث. فالنقطة الأولى بهذه المسألة، هذا فطار يوم من شهر رمضان متعمد عالم، لا قهرا ولا جبرا ولا نسيانا، لا، كامل قواته العقلية وفطر. هسه بعضهم لا يصير عمره مثلا من الرجال يصير عمره 20 سنة يا الله يصلي ويصوم، يا ليش؟ يعني بعد ما عنده حتى عذر. يعني المرأة كذلك، والله ها يخافون عليها أهلها، مدري شلون، بعد ناعمة، شنو ناعمة، شنو يخافون عليها أهلها، ما طول ما يصيبها ضرر الصوم. فهم عمرها مثلا 15 سنة 12 سنة يا الله زين. هسه نقول هذا يوم واحد، نضرب مثال على اليوم الواحد، نقول له أول شي تقضي هذا اليوم الواحد، ثم أنت مخير بين إطعام 60 مسكين، أو أول مرة شنو مخير، يعني مو يعني تدري، مو إذا مثلا بعض الكفارات يعني إذا ما يصير يروح للفقرة الثانية، مثلا عتق رقبة ما يصير أول يجي قال هو عتق رقبة ثم شهرين متابعين، فبعض الكفارات لا ما يصير تروح على الشهرين متابعين، كلها أكون إذا عجزت عن عتق رقبة تعبر. هنا لا، مخير أي وحدة منهن، إما عتق رقبة وإما شهرين متابعين وإما إطعام 60 مسكين. 60 مسكين، إطعام 60 مسكين. زين. هسه عتق رقبة ماكو يعني، أو ما متوفر أو متوفر إحنا ما نعرف، فما عندنا نقول هسه مثلا على سبيل المثال شهرين متتابعين يتعب مثلا، زين شي يسوي؟ يطعم 60 مسكين. يا هم يقول أنا 60 مسكين وين ألقاهم؟ مثلا نقول له مثلا على سبيل المثال تسوي كل شي 3-4 كيلو طحين أو تمر، زين، تعطي مثلا على سبيل المثال اكو بيت جيرانك مثلا حالتهم تعبانة شيعة، هم 30 نفر تعطيهم 30، ثاني يوم ترجع هم تعطيهم 30، ما يجوز، لازم تغيرهم. مكتب هو ما يصير طبعا واحد يعطي للشيخ او للسيد او المكتب المرجع يعطي اموال، لازم طعام. بس مكتب السيد السيستاني يستلم على اليوم الواحد 25,000 ويطعم 60 مسكين نيابة عن هذا الشخص، يطعم 60 مسكين نيابة، واحد يخلص هم لا يدور 60 مسكين ولا هذا. زين. إذا شهر كامل 750,000، وبعد شي يلحق وياها مال التأخير همينه 22.5 كيلو طحين مال الشهر الكامل. لأن احنا عندنا إذا مثلا على سبيل المثال هذا مطلوب شهر قديم فاتت عليه 2 أو 3، نقول له تعطي التأخير. شلون بعض النسوة أنه حائض هي على سبيل المثال تقضي الصيام، فإجا شهر رمضان الثاني وهي ما قاضيته، أو هذا كان مسافر ومطلوب فد 5 أيام، إجا شهر رمضان الثاني وما قاضي، نقول له يترتب عليك شنو؟ مال التأخير كل يوم 3-4 كيلو طحين. زين. فيقضي اليوم ويطعم 60 ويدفع 25 طعام 60 مسكين، وشنو 3-4 كيلو طحين على التأخير إذا أخره. زين. قال: والأحوط الأولى، أحوط استحبابا، الإفطار على الحرام الجمع بين الخصال الثلاثة. فهذا اللي يفطر عن حرام، شنو يفطر حرام؟ مثلا يزني، مثلا يشرب خمرة على سبيل المثال، يشرب خمرة، هذا إفطار عن حرام. مثلا سرق ناس أموالهم واشترى بها طعام، أو سرق طعام، مثلا سرق طعام، فهذا فطر عن حرام، شرب خمرة، زنا، أكل مال طعام مال ناس مثلا على سبيل المثال، ففطر عن حرام.
هذا الإفطار عن حرام. بعض علمائنا يقول لازم هم يطعم 60 مسكين وهم عتق رقبة وهم صيام شهرين متتابعين، ومن ضمنهم من ضمنهم السيد الخوي. هذا رأيه، هذا رأي السيد الخوي. السيستاني قال أحوط استحبابا. السيد السيستاني قال الأحوط استحبابا، الخصال الثلاثة أحوط استحبابا، مو وجوب. فيريد يكتفي بوحدة كان بها، وإذا يريد لا يحتاط مثل ما احتاج السيستاني بالاستحباب، احتاط بالاستحباب، يسوي الخصال الثلاثة، يعمل بالخصال الثلاثة، هم عتق رقبة، هم طعام 60 مسكين، وهم صيام شهرين متتابعين. يقول يابان ما له خلق ذني، نقول له مو اشكال، اكتفوا بوحده، اكتفوا بوحده ماكو اشكال، اكتفوا بوحده ماكو اشكال. زين. وكفارة افطار قضاء شهر رمضان بعد الزوال اطعام 10 مساكين لكل مسكين مد، فإن لم يتمكن صام 3 أيام. هنا مو مخيرة، هذا القضاء عن نفسه. بالمناسبة القضاء عن نفسه، هذا يقضى عن نفسه، وفطر بعد صلاة الظهر، بعد ما أذن الظهر فطر بعد الزوال، نقول له تطعم 10 مساكين. فهو ايش مفتهم؟ قال تطعم 10 مساكين أو مثلا صيام 3 أيام. قال أنا ليش أطعم 10 مساكين؟ أنا عندي أموال، خلني أو عندي طعام، خلني أصوم شنو 3 أيام. نقول له حتى إذا صوم 3 أيام ما تسقط عنك الكفارة. احنا نقول لك إذا ما عندك طعام، ما عندك أموال تشتري طعام، تنتقل علما للصيام 3 أيام متتالية. زين. أما عندك أموال لا، اشتري طعام وطعم 10 مساكين. وكفارة إفطار الصوم المنذور المعين كفارة يمين، وهي عتق رقبة، أو إطعام 10 مساكين لكل مسكين مد، أو كسوتهم. زين. أو كسوته. زين. كسوة 10 مساكين، فإن عجز صام 3 أيام متوالي. زين. فهذا كفارة النذر المعين. كفارة اليمين، كفارة النذر المعين كفارة اليمين. زين. شنو كفارة اليمين؟ زين. عتق رقبة، ما عنده يعتق رقبة ينتقل المن لل10 مساكين، ما عنده كسوة 10 مساكين، ما عنده يصوم 3 أيام متتالية. فهذا الكفارة مال النذر المعين. ومال اليمين، اليمين 3 أقسام، ولو مو موضوعنا بس أنبه عليه إنه مو بس واحد حلف قالوا له لا عليك كفارة، زين تطعم 10 مساكين الصوم 3، لا، فقط في أمر واحد. احنا ايش عندنا؟ يمين 3 أقسام، يمين مناشدة، ويمين إخبار، ويمين زين عقد. اليمين المناشدة استحلفك بالله تتغدى يمي، والله الكروة ما تدفعها، والله ما تدفعها، زين، وحق السماوات والأرض لا تتعشى يمي. فهذا قسم لا عليه كفارة ولا مأثوم، هذا قسم المناشدة. اقسم عليك بالله، زين، تجيب مثلا كذا، شلون هسه ذولا ذمة برقبته ما يبلغ هاي البصمة يوديها الناس، عليك شريفة بنت الحسن، ذمة برقبتك، مشكول الذمة. هذه المسائل ما أنزل الله بها من سلطان. زين. أو مثلا يحلف باللي يروح من القاضي يقول والله الحق ويزيد هو يعمر مثلا فقسم إخبار، أو هاي السيارة عليه والله ب50 ورقة هي مشترية ب30 مثلا، فهذا خو كذب حرام، بس هذا كذب حرام بس ما عليه كفارة. أما قال والله لن أدخن سيجارة، أدخن والله مثلا إذا جان ولد أصوم جسمه مثلا، أسوي كذا مثلا على سبيل المثال، فخالف النذر ماله، العفو خالف القسم ماله، بالتالي هذا يترتب عليه ذن الكفارات. زين. أو كسوتهم. هذا بالنسبة لمسألة 1016. هذا والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله.